അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി തആല വബറകാതുഹു. ഇന്ന് നമ്മളെ മജ്ലിസ് തുടങ്ങിയിട്ട് 11ാമത്തെ ദിവസത്തിലെ മജ്ലിസാണല്ലേ. അള്ളാഹു തആല നമ്മുടെ ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന ഉമ്മമാരുടെ സഹോദരിമാരുടെ എന്തൊരു ഉദ്ദേശമാണോ ആ ഒരു ഉദ്ദേശം അള്ളാഹു എത്രയും പെട്ടെന്ന് പൂർത്തീകരിച്ചു കൊടുക്കട്ടെ. ഓരോരുത്തരും ഓരോരോ പ്രയാസത്തിലാണുള്ളത്. അള്ളാഹു തആല നമ്മൾ ഈ ചൊല്ലുന്ന സലാത്തിൻ്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് ആ പ്രയാസത്തെ ദൂരെയാക്കി അവരുടെ മനസ്സുകൾ സന്തോഷവും സമാധാനവും എത്തിച്ചു കൊടുക്കട്ടെ. നിങ്ങൾ മുടങ്ങാതെ ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുക, സ്വലാത്ത് ചൊല്ലുക, അത്ര നിങ്ങൾ ചെയ്താൽ മതി. നിങ്ങൾക്ക് മജ്ലിസിൽ മുടങ്ങാതെ പങ്കെടുക്കണം എന്നുണ്ടെങ്കിൽ നമ്മുടെ ഈ സ്ക്രീനിൽ കൊടുത്തിട്ടുള്ള വാട്സപ്പ് നമ്പറിലേക്ക് ഒരു വോയിസ് മെസ്സേജ് അയയ്ക്കുക. നമുക്ക് സ്വർഗത്തിലെ കൂട്ടുകാർ എന്നിട്ടുള്ളൊരു വാട്സപ്പ് ഗ്രൂപ്പ് തന്നെ ഉണ്ട്, അതിൽ ജോയിൻ ചെയ്യുക. അപ്പോൾ ഞാൻ കറക്റ്റായിട്ടിടുന്ന വീഡിയോസ് നിങ്ങൾക്ക് കിട്ടാനും ആ മജ്ലിസിൽ നിങ്ങൾക്ക് പങ്കെടുക്കുവാനും നിങ്ങൾക്ക് സാധിക്കുന്നതായിരിക്കും. ഇന്ന് വെള്ളിയാഴ്ച ദിവസമാണ്. ഈ ദിവസത്തിൽ പല സമയങ്ങളിലും ദുആക്ക് ഇജാബത്ത് കിട്ടുന്ന നിമിഷങ്ങൾ കടന്നു പോകുന്നുണ്ട്. അധികം നമ്മളാരും ശ്രദ്ധിക്കാറില്ല. ജുമാൻ്റെ തൊട്ട് മുന്നുള്ള സമയം അതൊരു വല്ലാത്ത സമയമാണ്. ആ സമയത്ത് നിങ്ങൾ ഈ സ്വലാത്തിൻ്റെ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുക, ആത്മാർത്ഥമായിട്ട് ദുആ ചെയ്യുക. അല്ലാഹു തആല നിങ്ങളുടെ ഏതൊരു ഹലാലായ ഉദ്ദേശമാണെങ്കിലും അത് നിങ്ങൾക്ക് എത്രയും പെട്ടെന്ന് സാധിച്ചു തരുന്നതായിരിക്കും ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. ഇന്ന് നമ്മൾ ചൊല്ലാൻ പോകുന്ന സ്വലാത്ത് 313 തവണയാണ് നമ്മൾ ചൊല്ലുന്നത്. സ്ക്രീനിൽ കൊടുത്തിട്ടുണ്ട്. ആ ഒരു സ്വലാത്ത് തെറ്റുകൂടാതെ ആത്മാർത്ഥതയോടുകൂടെ ദുആയോടുകൂടെ തുടങ്ങി ദുആ കൊണ്ട് തന്നെ നിങ്ങൾ ചൊല്ലി പൂർത്തീകരിക്കുക ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. നിങ്ങളുടെ വിലപ്പെട്ട ദുആയിൽ എന്നെയും എൻ്റെ കുടുംബത്തെയും ചേർക്കുക. അള്ളാഹു സ്വീകരിക്കട്ടെ. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد لاقت حيلتي أدركني يا رسول الله.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول
رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني
أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني
يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله الحمد لله رب العالمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
അള്ളാഹുവെ ഞങ്ങളുടെ ഈ സലാത്തിനെ നീ സ്വീകരിക്കണേ അള്ളാഹ്. ഈ പുണ്യ ദിവസത്തിൻ്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് അള്ളാഹു ഞങ്ങൾ എന്തൊരു ഉദ്ദേശം വെച്ച് കൊണ്ടാണോ ഈ ഒരു മജ്ലിസിൽ നിത്യേന പങ്കെടുത്തുകൊണ്ട് മുത്ത് റസൂലുള്ളാഹിയുടെ പേര് സ്വലാത്ത് ചൊല്ലുന്നത്, മുത്ത് ഹബീബിൻ്റെ ഹക്ക് ജാഹ് ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് ഞങ്ങളുടെ ആ ഉദ്ദേശത്തെ എത്രയും പെട്ടെന്ന് പൂർത്തീകരിച്ച് ഞങ്ങളുടെ മനസ്സിനെ നീ സന്തോഷിപ്പിക്കണേ അള്ളാഹ്. ഏതൊരു പ്രയാസത്തിലാണെങ്കിലും നിങ്ങളുടെ ആ പ്രയാസത്തെ നീ ദൂരെയാക്കി കളയണേ അള്ളാഹ്. മനസ്സിന് സന്തോഷവും സമാധാനവും റാഹത്ത് നൽകിയിടണമേ അള്ളാഹ്. ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയതായ സ്വലാത്തിൽ എന്തെങ്കിലും തെറ്റുകുറ്റങ്ങളുണ്ടെങ്കിൽ റഹ്മാൻ റഹീമുമായ റബ്ബേ ഞങ്ങൾക്ക് പുറത്തു നിന്നേരണേ തമ്പുരാനെ. ബിഹഖ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് മുഹമ്മദ് യാ റസൂലുള്ളാഹ്. അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി തആല വബറകാതുഹു.